ايه، حتبدي اللعبة، صار ربع ساعة منتظرها. حتبدي بعد قد؟ بعد دقيقة. خاش كلاسيكو اليوم. شنو؟ راحت لساره. يا الله، استلمنا نخابر، المن نحكي ويا من؟ شلون يا الله؟ خابر بس واحد بقالنا، المهندس مصطفى ستار ابو ستايتات. الو، شلونك حبيبي مصطفى ستار؟ الو يا حبيبي، انا مصطفى ابو الستايتات، شو تريد؟ والله رايد منك خدمة صغيرونه. الصحن مالتنا فوق بعد ماكو اشارة، وقفت. من العمارة؟ يلا جاي اكسر. والله شادي. هلا هلا، تعال تعال فوق. تعال تعال فوق. فوق بالعماره؟ فوق فوق. ازعل. يا الله، والله لاعبين بالستلايت ولا منا. نصير لكم شهر ابد. تفضل تفضل، تعال تعال. الله ودك حبيبي. تفضل اكل الصحن. والله صحن؟ صحننا، تعال اكل. قلب ياكل ها. لا بس ابو حبيب انت ابو من ابو من فوق. فوق. ايه. راح تصير. اعطيني سبانه 13. 14. ايه. يلا ولد. اعطيني بلايز 5. اشتري بلايز على صبعي. انت من قاعد تشتري بلايز اصلا؟ ام منو؟ ابو حبيك اباع بيها اللعبة؟ اباع بيها اللعبة وتباع بيها وايد. صار لي اسبوع جبت اثنين قدامك وما فاي. نسووها ساعة وتروح للشارع. هذا بيت جبت هذا. هذا؟ والله طلعته ب 10. ايش دعوة؟ مو بدل الكيبل. بدل الكيبل؟ اقول لك روح جيب لي الالمبي. الالمبي لو عاد الامام. ما ضحك؟ يا اخي انت جابك تحسس شو تسوي؟ سويناه يا اخي. ابوي شلون ما راح اشوف، بس روح جيب لي الالمبي يلا. الالمبي؟ يلا حبيبي يلا استعجل. هذا من قال لي انا اصلا اصلح سدلات؟ يلا ضحك علي. يلا خلينا حالي تخوزني. يلا ولك استعجل. يلا. يلا معاود جيب الانمبي. استاذ الكنتورة. شنو هذا؟ الانبي. عم شربك هذا الانمبي؟ المخابر انت غير تحضر امورك. جايب لي انمبي يعني هسه هذا انمبي حتى تصلح، شوفه حتى راح يكتل البلد هذا وين اخليه؟ شنو هاي الناس جايب بيها؟ هاي ستايل مالتي. ستايل مالتي؟ شارع شي؟ شارع شي. بس على راسك هسه؟ شنو هذا؟ والله العظيم قلت له تجيب لي ستلايت. والله العظيم قلت له تجيب لي ستلايت. ابوي والله لا يوم ان شاء الله راسي. يا امه صح ابوي تعنجرت. ولك وينك؟ والله العظيم قلت له تجيب لي ستلايت. ابوي والله لا يوم ان شاء الله راسي. يا امه صح ابوي تعنجرت. ولك وينك؟ يلا جيب الواير. شنو صار؟ صار وقاعد صعد على راسي والعجل هاي معنجره قصتي يا ابويا. وانت ليش تشتغل شغله ما تعرفها؟ شنو ما اعرف؟ ليش تشتغل شغله ما تعرفها؟ خليتنا خابرك من الصبح ليش سويت سعري قاعد ما عنده كان شو اسمه؟ هاي فوق لعبات. هاي فوق الشكل. جبتك كيبل. اقول لك لا تصيح علي ترى. يلا يلا روح شقك بالواير. يلا هناك خوش. يلا يلا شو لك تسوي؟ شيل صحن خليه هنا يلا. كذب. ما راضي. تجيني اشارة ولا لا؟ والله اذا خليه يلعب على ظهرك يمنى يسرى. يلا تجيني اشارة؟ قاعد ايش تجيك؟ قال لي شو اسمه؟ شغل قلت لك مو سوى. زين مرات اشتغل ببلاش وش الله تعالى. اللهم صل. اكسب اجر. قلبك عامر باليمون. ايه. ايه؟ قلبه مو عامر. ولا اخذت فلوس. كيف تاخذ فلوس لا تاخذ من الناس؟ ومرات اقط بيهم. زين. بس مجرد اطلع لهم الاشارة 30 اخذ 100,000. بس احنا جوارين يعني بس اسمه كوم احجار ولا هذا الجار. يعني بس احنا مو قلبك طيب والله قلبك طيب. والصح انت كسرتك الساعة واقعه. المفروض انا اخذ عليك كسر فصل. والله عنجرت طلعت ابوي. الله اكبر على راسك يا هذا لمبي. يلا يا اخي هذا لمبي. يا اخي تشدني وانا اجيب غيرك. عمي انكسار عمي انكسار. انا راح اسويه لخاطرك، هاي ما صار 5 مرات اسويه وينكسر. لا يلا اخر مرة. هسه راح شوف لي الاشارة ايش قد؟ 50 لو 60 لو 70 لو 80 لو 90 لو 100 لو 110. ان شاء الله 200. بالغالب اذا طلعت الاشارة 1%. اوه الاشارة 0. وهسه على 0. اذا ما اشلع قلبي وسع على 0. وسع. ها وسع ايش قد طلعت؟ ساعد وتنزل. شوف ايش قد كذاب، انا وقعت لها لمبة والواي. ها هسه نزلت مو؟ ايش قد كذاب؟ تعال اصعد، تعال تعال اصعد اصعد، انا اعلمك. جايب لي 6000 عاوي. يلا تضرب فوق. اذا ما اكسر الصحن على راسه انا مو مصطفى. بس خليه يصعد. ايش تسوي؟ تخدم صار لك ساعتين قناة واحدة ما جبت لنا، طقة واحدة ما جبت لنا، ايش قاعد تسوي؟ انت ايش قاعد تسوي؟ اخذك بكلش مرك منا على ذاك السطح. شو تسوي؟ بس مرة قصدك. احكي تفضل تفضل. جايب لي لمبي ب 2 بربع. اي ايش قال ربع؟ وجاي تريد اطلع لك اشارة، والله ما تستحي على نفسك انت. وقال لك جاي تصيح علي وتغلط. حبيبي إيه؟ شغله ما تعرف لها لا تجيبها نصيحة. اقول لك لا نصيحة اخويه. انا ما راح امد ايدي عليك الخاطر اخوانك، خوش؟ لا تمد ايدك، انت مديتها لايدك. بعدنا ما مات لما اخر مرة، اخر مرة الا فلش وجهك. باوي راح اشتكي عليك انا، وانت كل شيء ما تعرف تسوي، تضحك على الناس. صار لك ساعة شد بي. انت هواي حكيت خو. لا مو هواي حكيت، باوي. انت سويت اصلي. عشان تتعرف عود. اخوان انوار وحسن. الخاطر انوار وحسن، خوش راح ارجع. بس والله ما تكمل، وخر انزل جو، تعال جو. شنو؟ انزل جيب غيرك، انزل جيب غيرك. الله يا انوار يا حسين. يا انوار يا حسين. يا الغالي ابو الطيب. يا الله. فدوى يا بخات، فدوى يا زين. حتى بعد تمد ايدك علي. والعمر الخطر الله لا لا يا الله الله وما راح الغالب الطيب. افرص افرص يا افرص، اصرف اصرف. طلع عليك بريق لا اصرف افرص. اعمل نفسك ميت. يلا وقف. شنو هذا؟ هذا علم هذا يعني ما خاطرت غير تحضر مالاتك. انا نبر على الرجلين. يا بتروح والله ما لها. تعال خذ استك. والله نسيت. يا شنو السالفة ترى والله ما يصير. من الصبح ليش تشتغل؟ من الصبح ليش تشتغل؟ اقول انت جايب لي علم، جايب لي علم بالبيت. اسوي هاي الساعة لكم. لا تصيح، لا تصيح. لا مو ما اصيح يا اخي، ما يصير هيك والله. يا حبيبي لا تصيح. والله ما يصير، والله ما يصير. قبل زمتني، قبل ما تعرف قبل زمتني. ها قبل زمتني. تعال تعال تعال. شغله ما تعرف منها يا با، انا انصحك نصيحة، شغله ما تعرف فيها لا تسوي. زمتني. لا ما يزمتك انا، غير قاعد انصحك يا اخي، وانت اخوي صاحبي كوني. اقول لك زمتني وظلت تشمر علي، ماكو هاي ماكو يعني اليوم ما اعرف. كم يا محمد؟ من الناس يبغى قطعه. صارت مراده. ما.